بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد على قناة الكورة مع تريكا. فضلا وليس أمرا نعمل لايك وصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. امبارح بداية الدوري بداية ممتعة جدا جدا جدا. زادت المتعة كمان لما بيراميدز اتعادل والزمالك كسب 2-0. الزمالك كسب سيراميكا. علي ماهر يا جماعة مدرب عالمي. علي ماهر بيلعب كورة الأهلي والزمالك ما بيلعبوهاش. علي ماهر اثبت ان هو المدير الفني الوحيد اللي هيبقى في الدوري المصري اللي بيلعب كرة مفتوحة مع اي فرقة، اهلي وزمالك، بيراميدز، سموحة، اي نادي سيراميكا كليوباترا هيقابله هيلاقي علي ماهر بيلعب بنفس الطريقة بنفس الاسلوب بنفس الامكانيات وبنفس اللعيبة اللي موجودة. انا بتمنى التوفيق لكل الفرق في الدوري المصري، وبقول لجمهور نادي الزمالك اصبروا على فرقتكم، اصبروا على الفرقه اللي جون ادوار جاهزها لجمهور نادي الزمالك. في لعيبه كتير جدا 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 هتفرق مع نادي الزمالك الفتره اللي جايه، بس برجو من الجمهور مش عايزين اساءات في الملعب، مش عايزين شتيمه. امبارح اول ماتش في الاستاد وجمهور نادي الزمالك بيشتم زيزو ومراته. طب هي مالها اعراض بالكوره؟ يعني الكوره مالها بالاعراض؟ يا عم اكسب، اعمل ما بدالك، بس ما تشتمش حد. والكلام ده مش ليك لوحدك، لا ده جمهور النادي الاهلي اي جمهور بيشجع كوره. ما تدخلش الاعراض وما تدخلش اللعيبه في الماتش، ما تدخلش الاعراض في الشتيمه في المدرجات. انا بتمنى التوفيق لنادي الزمالك في الفتره اللي جايه. نادي الزمالك بدايه كويسه جدا جدا جدا، وهدف عالمي من محمد شحاته، هدف عالمي من محمد شحاته من نص الملعب. لا محمد بسام طلع بره الفكر والتفكير في لحظه. هي دي اللعيبه وهي دي الامكانيات. طبعا دونجا لو قعد 20 سنه مش هيعمل كره زي ديت غير في الشارع وهو بيلعب مع اصحابه وزمايله، لكن محمد شحاته لعيب كويس جدا جدا جدا.